الولد خلط بين المكنسة الكهربائية ومجفف الشعر، وبالفعل اتسحب شعره جواها. شد شعره بقوة عشان يطلعه، وساعتها لاحظ زرار أحمر على المكنسة. ضغط عليه بدافع الفضول، وفجأة خرجت دفعة من الطلاء وطار في السماء. وفي نفس اللحظة كان الجار العجوز بيشوي أكل. الطلاء وقع بالصدفة في طاسة الشوي، والراجل ما خدش باله. لما بدأ يتغدى حس بطعم غريب فوراً. اللحمة المشوية كان طعمها شبه طعم الطلاء، وكان متأكد إن الولد الشقي اللي ساكن جنبه هو السبب. في نفس الليلة راح العجوز بيت الولد يدور على دليل. لقى بقايا طلاء على المكنسة، وتأكد إنها الأداة اللي استخدمها الولد في المقلب. ضغط على الزر فاتسحب جواها كورة جولف، وبدأت توجه نفسها نحوه ببطء. العجوز قرر يشتكي لأهل الولد، لكنه ما كانش يعرف إن في دبوس مزروع في جرس الباب. وفجأة وقعت عليه سطل ميه من فوق، وبعدها طبق دقيق ضربه في وشه. ومع منظر العجوز متقدرش تمنع نفسك من الضحك. تاني يوم الولد لقى طقم الأسنان الصناعي بتاع العجوز، بالغلط كسر سنة منه، لكنه بسرعة لقى حل وبدل السنة بقطعة شوكولاتة. بس العجوز ما اكتشفش ده غير لما راح يصور نفسه.